بسم الله الرحمن الرحيم. هنستعرض دلوقتي محتويات كورس الجودة الطبية للمعامل الطبية. الكورس بينقسم إلى عدة أقسام. القسم الأول مقدمة عامة عن الجودة، وده بنشرح فيها نظام الايزو 15189 أو المواصفة 15189. ودي أحدث المواصفات اللي موجودة في نظم الجودة العالمية. بننتقل بعد كده إلى حاجة اسمها مخطط أساسيات الجودة ال12، وهذا مخطط مهم جدا لأنه هو اللي بيحدد العلاقة بين مكونات المعمل. ثم بننتقل إلى أنواع المعامل الطبية، ثم آداب مهنة التحاليل الطبية، وبكده يبقى الجزء الأول خلص. بننتقل بعد كده إلى الجزء الثاني اللي هو مقدمة الكورس، وده بيشمل أهمية الجودة في المعامل، إيه اللي هيرجع لنا من المجهود والمصروفات اللي بتتصرف في عملية تطبيق الجودة. وبنعرف في نقطة تانية ما هو تعريف الجودة الطبية، إيه مفهومها، إيه تعريفها. بعد كده بنتعرض إلى المستوى المطلوب للجودة الطبية، هنوصل لغاية فين في الجودة الطبية. ثم يأتي بعد ذلك الآثار السلبية لأخطاء المعامل الطبية. طبعا احنا كلنا بشر وكلنا بنخطئ، ولذلك بنتعرف على هذه الأخطاء التي تؤثر على نتائج المعامل الطبية. ثم في النقطة الأخيرة من هذا الجزء بنتكلم عن التغلب على الآثار السلبية للمعامل، أو اللي هو كيف طرق وكيفية التغلب على هذه الآثار السلبية. بننتقل بعد كده إلى جزء اسمه إدارة الجودة الطبية. هذا الجزء بيشمل مجموعة من النقاط. النقطة الأولى هي عملية تخطيط الجودة الطبية، ازاي بنخطط الجودة، ازاي بننشئ هذا النظام الجديد ودمجه في العملية التشغيلية للمعمل. بعد كده بننتقل إلى نقطة مراقبة الجودة، ازاي نراقب تطبيق الجودة، وازاي نراقب الجودة نفسها بتاعت النتائج، وازاي نترجم الملاحظات او اللي بيظهر لنا في عملية مراقبة الجودة. بعد ذلك بنخش على نقطة تطوير الجودة. الجودة ما بتقفش عند حد معين، انما بيبقى في عملية تطوير مستمرة للجودة. الجزء التالي من هذا الكورس هو المنشآت والأمان. الحقيقة ده جزء مهم جدا. معظم المعامل الطبية بتغفل هذا الجزء، وخاصة جزء الأمان، وإنما الحقيقة هو من الأجزاء المهمة جدا، وبيشمل تصميم المعمل. هنصمم المعمل إزاي لو إحنا بننشئه، المساحة، الأماكن، وده بينقلنا إلى النقطة الثانية وهي التنظيم الجغرافي أو المكاني للمعمل. الوحدة دي هتبقى فين، سحب العينات فين، الإدارة فين، وهكذا. علشان بيبقى فيه يعني حاجات مهمة جدا المفروض إن احنا بنراعيها، اللي هو انسياب الموظفين في العمل يعني. بننتقل بعد كده إلى الجوانب المادية للمباني والغرف، وده بيشمل الحقيقة ازاي هذه المباني والغرف هتتشطب، أرضياتها ايه، حيطانها هتبقى ايه، المواد اللي هي هتتعمل فيها ايه، الإضاءات، التهوية، الحاجات اللي زي كده. ثم ننتقل إلى برنامج إدارة الحماية. طبعا اي مكان عمل او اي مكان موجود فيه ناس وكيماويات واجهزه وكهرباء وحاجات زي كده، فبيبقى فيه نوع من المخاطره او الخطر، وبالتالي لازم يكون عندي برنامج لاداره حمايه الافراد والمنشاه والمعدات.
النقطة اللي بعد كده هي تحديد المخاطر. الحقيقة تحديد المخاطر ده من الحاجات المهمة جدا، لأن لازم أعرف الخطر هيجيلي منين ونوع هذا الخطر، علشان في النقطة اللي بعد كده أبدأ أحدد معدات الحماية الشخصية، وبعد النقطة اللي بعدها بحدد إدارة الطوارئ والإسعافات الأولية. الجزء التالي من الكورس هيتكلم عن المعدات والأجهزة. الحقيقة لازم نبقى عارفين احنا هنعمل الوحدات ايه اللي هتبقى متاحة في المعمل، وبعد كده ببدأ اختيار وطلب الأجهزة. ازاي اختار الجهاز اللي انا عايزه وازاي بطلبه. طيب جالي الجهاز، فبنتقل للنقطة اللي بعد كده وهي تجهيز هذه المعدات للعمل. تركيبها، توفير الحاجات الملحقات اللي لازمه ليها. يعني مثلا انا جايب جهاز محتاج مثلا ان هو ما ينفصل، ثلاجات محتاج انها ما تنفصلش تماما، وبالتالي لازم يبقى عندي مصدر طاقه احتياطي، وهكذا. ثم تنفيذ برنامج صيانه المعدات، وده شيء مهم جدا. المعده زيها زي اي حاجه محتاجه صيانه، وبالتالي يبقى لازم يكون عندي برنامج صيانه للمعدات واضح وصريح بالمواعيد والإجراءات. النقطة التالية هي استكشاف الأخطاء وإصلاحها، والخدمة والإصلاح وسحب المعدات. أنا شغال على جهاز، حسيت إن الجهاز ده فيه مشكلة، أبدأ أعرف إيه هي المشكلة، وإذا كان يمكن إصلاحها داخل المعمل، وإذا ما كانش إصلاحها داخل المعمل يبقى هسحب المعدة وأوديها للوكيل أو مركز الصيانة اللي أنا متعاقد معاه. يلي ذلك نقطة مهمة جدا وهي وثائق صيانة المعدات. كل معدة من المعدات الموجودة داخل المعمل لابد أن يكون لها وثائق صيانة. المعدة دي جت إمتى؟ رقمها المسلسل كام؟ دخلت الخدمة إمتى؟ اتعمل لها صيانة إمتى؟ ومين اللي عملها؟ ميعاد الصيانة التالي إمتى؟ وهكذا. بننتقل بعد كده إلى المشتريات والمخازن. برضو المشتريات والمخازن حاجة مهمة جدا، وكلنا في شغلنا في المعامل عارفين يعني ايه لما اجي اقول يا جماعة هاتوا لي مثلا سرنجات، لا والله دي خلصت. طب انا معنى كده ان انا هوقف الشغل ومش هسحب عينات لغايه ما ابعت اشتري سرنجات وهلاقيها او مش هلاقيها وغاليه ورخيصه والشغل بتاع المشتريات ده؟ لا طبعا، المفروض بيبقى فيه نظام معين. اولا عمليات الشراء، لازم تكون عمليات الشراء واضحه. هجيب الشيء ده منين؟ وهجيب الشيء ده بكام؟ كل تفاصيل عمليات الشراء لازم تكون واضحه. بعد كده بنعمل حاجه اسمها تنفيذ برنامج اداره المخازن. تنفيذ برنامج اداره المخازن. اداره المخازن من الحاجات المهمه جدا، ما ينفعش صنف ينفذ وانا محتاجه. وبالتالي اداره المخازن بتعمل حاجه اسمها تحديد الكميات. تحديد الكميات، وبتخزن لي بتجيب كميه عند الشراء وكميه بنسميها حد التخزين، او اللي هي ما لا يجب ان يقل عنها المخزون في اي وقت. كل ده هنوضحه في الشرح. بعد كده نماذج الشراء وسجلاتها، ونماذج التخزين وسجلاته، ودي من الحاجات المهمه جدا عشان اقدر بتساعدني في تحديد الكميات اللي انا محتاجها من كل صنف. ثم يلي ذلك استلام وتخزين اللوازم والمستلزمات. دي الحاجات اللي بتخزن، يعني احنا غالبا ما بنخزنش اجهزه، احنا بنخزن اللوازم او المستلزمات اللي هي بتستهلك بصفه مستمره، الاجهزه ما بتستهلكش. يبقى استلام وتخزين هذه اللوازم او المستهلكات او المستلزمات، لازم اعرف ده بيتسلم ازاي ومواصفاته ايه وانا بستلمه، ولا مواصفات سليمه ولا لا. ثم بيتخزن ازاي، اللي محتاج يخش ثلاجات ودرجه حراره الثلاجه تبقى كام، اللي محتاج يخش فريزر، وهكذا. ثم وثائق مراقبه المخزون. لازم يبقى عندي حاجه اسمها وثائق مراقبه المخزون. انا كان عندي قد ايه، اتصرف النهارده قد ايه، بقى باقي قد كده، اتصرف بكره قد ايه، بقى باقي قد كده، بحيث ان انا ما اوصلش الى الحد الادنى للتخزين، او ما افاجئش في وقت من الاوقات ان الصنف ده اصلا خلص.
بنأتي بعد ذلك إلى إدارة العينة أو سلسلة من إجراءات اسمها التحكم في العمليات. أول حاجة في التحكم في العمليات إدارة العينة. أولا لازم نفهم يعني إيه عينة، ولازم نعرف إن العينة دي هي عبارة عن جزء من جسم بشري له احترامه وله طريقة في معاملته، وإن ما ينفعش إن أنا أرمي عينة في الشارع، لأن دي جزء من بني آدم المفروض إنها بتعدم بطريقة معينة. لابد أن يكون موجود في المعمل حاجة اسمها كتيب المختبر أو كتيب المعمل. ده بيديني تعليمات تفصيلية عن الآداب والإجراءات اللي بتتم داخل المعمل. بنأتي بعد ذلك إلى جمع العينات وحفظها، طريقة جمع العينات، وكل عينة بتتسحب ازاي، تحط على ايه، بتتشال ازاي، بتتحفظ ازاي، ايه اللي يتعمل دلوقتي وايه اللي ممكن يستنى، وهكذا. ثم معالجة العينة أثناء الاختبارات. في إجراء الاختبارات ازاي بتعامل مع العينات، ده مهم جدا. ازاي بقسم العينة عشان تكفي اجراء الاختبارات المطلوبه من هذه العينه. ما ينفعش ان واحد ياخد العينه يشتغل بيها وبعدين يسيبها وبعدين لا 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 اطلاقا، لازم العينه بتتقسم، جزء هيروح الاميونولوجي، جزء هيروح البكتيريولوجي، جزء هيروح الكيمياء، جزء هيروح وهكذا. ثم بعد ذلك تخزين العينات والاحتفاظ بها، ثم التخلص منها. تخزين العينات الحقيقه وزاره الصحه بتلزمنا بتخزين العينات لفتره محدده وبتختلف من دوله لدوله. ازاي نحتفظ بالعينات؟ ليها طريقه. وكيف نتخلص من العينات؟ انا ما ينفعش زي ما قلت ان انا ارمي عينات طبيه في الشارع، لان ده هيسبب وباء، هيسبب كوارث. ليها طريقه في التخلص منها هنعرفها، وليها وثائق للتخلص منها. طيب كيف يتم نقل العينات؟ وده جزء برضو مهم جدا. هل العينات دي بتتنقل كده احطها في جيبي وامشي؟ لا، العينات ليها اجراءات معينه لنقلها، وبتطلع بورق وبتسلم بورق وهكذا. كل ده هنناقشه في جزء بتاع التحكم في العمليات ما يخص إدارة العينة. ننتقل بعد كده إلى مراقبة العمليات، ودي مقدمة لمراقبة الجودة. أصلا مراقبة العمليات بتشمل مراقبة الجودة للاختبارات الكمية، كيماويات التحكم والكنترولات، تحديد مدى قيمة مادة الكنترول، أنا هشتغل بكنترول هاي ولا ميديوم ولا لو. لازم أرسم نطاق تحكم نطاقات التحكم بيانيا، دي مهمة جدا، دي مهمة جدا جدا جدا، لأن دي بتقول لي هل مدى تدهور الديتيريوريشن اللي بيحصل للكنترول بيحصل في وقت قد ايه، ابقى عارف انا هغير الكنترول ده كل قد ايه بعد ما احله. رسم نطاقات التحكم بيانيا حاجة مهمة جدا. ثم بعد ذلك قراءة بقى بيانات المراقبة وتفسيرها وتحويلها إلى معلومات، دي عملية غاية في الأهمية. ثم هذه المعلومات اللي أنا وصلت لها كيف أستخدمها في عمليات عفوا في عمليات مراقبة الجودة. بنيجي بعد كده في مراقبة العمليات عندنا مراقبة الجودة النوعية والإجراءات الدلالية. أنا عندي حاجات تانية غير الكيميكالز وغير المواد دي، عندي الصبغات، الميديا بتاعة الميكروبيولوجي، كل دي ليها إجراءات معينة هنشوفها في مراقبة الجودة في هذا الجزء. بننتقل إلى جزء تاني وهو التقييم أو التدقيق والمراجعة. الحقيقة هو في أكتر من طريقة للتقييم والتدقيق والمراجعة. عندنا المراجعة الخارجية، ودي بتقوم بها جهة إما حكومية أو جهة علمية، بتقيم المعمل كأداء وتجهيز وكل حاجة. وعندي حاجة اسمها المراجعة الداخلية أو التقييم الداخلي اللي هو الانترنال اوديت. ايه هو برنامج الانترنال اوديت او المراجعة الداخلية، وايه هي الاجراءات اللي بتتم نتيجة التدقيق والمراجعة؟ بننتقل الى تقييم الجودة الخارجي. مين اللي بيعمل اختبار الكفاءة وطرق تقييم الجودة الخارجية، ومقارنة طرق تقييم الجودة الخارجية ببعضها في اكتر من طريقة، بقارن بين الطرق دي، وإدارة تقييم الجودة الخارجي في المختبر.
كيف أدير عملية تقييم الجودة الخارجي. ثم ننتقل إلى آخر جزء وهو القواعد والاعتماد. الحقيقة احنا عندنا حاجتين معروفين، يقول لك المعمل معتمد ومعمل حاصل على شهادة. في هيئات خاصة بالمواصفات والمقاييس الدولية، وفي معايير وطنية ومبادئ توجيهية خاصة بالدولة. ايه الفرق بقى بين الشهادة والاعتماد؟ عملية الاعتماد بتتم من جهة دولية معتمدة ومعروفة، والشهادة بنحصل عليها من جهة وطنية، يعني من جهة حكومية. عشان افتح معمل انا لازم يكون عندي الشهادات والوثائق اللي تمكنني من فتح المعمل. لكن عشان اخد الاعتماد ابقى معمل معتمد، دي عملية كبيرة جدا بتتدخل فيها هيئات المواصفات والمقاييس الدولية، وبتتم عن طريق شركات معينة متخصصة ومعتمدة لهذه العمليات. ايه الفوائد اللي هتعود عليا من الاعتماد؟ هنعرفها، ثم بنكمل بقية الكورس وبنتكلم عن الافراد. ازاي بيتم التوظيف؟ ازاي بضع الكريتيريا او الشروط بتاعة الموظف اللي هيعمل وظيفة كذا؟ كيف اوجه الموظف؟ كيف اقيم كفاءة الموظف؟ ما هو التدريب والتعليم المستمر؟ ثم تقييم اداء الموظفين، ثم اخر حاجة سجلات الموظفين. لازم كل موظف يبقى له سجل عندي. بننتقل الى جزء هام برضه وله علاقة بالمرضى مباشرة، وهو خدمة العملاء. خدمة العملاء دي من الحاجات اللي بتصطدم مباشرة بالمريض. هو اللي بيستقبل المريض، وهو اللي بيفحص شكواه، وهو اللي بيسمع منه، وهو اللي بياخد رأي العميل. والحقيقة ده بيتم عن طريق حاجة تسمى استطلاعات رأي العملاء أو استطلاع رضا العملاء. وبتتم على هذه الاستطلاعات عمليات تقييم ومراقبة لرضا العملاء، وتصحيح رضا العملاء، وتصحيح الأخطاء أو الشكاوى اللي بتيجي من العملاء. وبنستهدف آني فئة من العملاء في هذا المعمل. نخش الجزء بقى من الأجزاء المعقدة شوية، وهي إدارة الأحداث المتكررة. بيحصل إن أنا دايما عندي عينات بتبوظ. طب أنا لازم أعرف إيه مصدر بوظان العينات، الخطأ فين، وعواقبه إيه، وأبدأ أحقق في الواقعة عشان أعرف أسباب حدوث الواقعة وأسباب تكرار الواقعة، ثم أقوم بتصحيح هذا الحدث وكيفية إدارته. لازم أولا بعرف مصادر الخطأ أو الحدث ده مصدره جه منين، لأن الخطأ هو حدث بيحصل في المعمل وتكرر فأصبح أحداث متكررة. بعرف مصادره إيه، وإيه اللي بيتسبب في حدوث هذا الخطأ، ثم أبدأ أحقق في حدوث هذا الخطأ عشان أعرف بيحصل إزاي، ثم بعد كده أبدأ أحط الإجراءات لتصحيح هذا الحدث وإدارته وضمان عدم تكرار حدوثه. بعد كده بنخش في تطوير وتحسين العمليات. في حاجة اسمها مفهوم تطوير الجودة أو التحسين المستمر، وده بيكون لي أدوات لتحسين أداء العمليات اللي هي بنسميها مؤشرات الجودة. إزاي أختار مؤشرات الجودة؟ إزاي أقوم بتنفيذ عملية التحسين؟ الحقيقة أنا بنشوف مثلا إن كنا زمان بنشتغل السكر مانيوال عن طريق الطرق اليدوية القديمة. بناخد 5 مل مش عارف ايه ونحط عليهم 10 او 20 مل سكر، او مثلا الهيموجلوبين كنا بناخد 5 مل من الدرابكن نحط عليهم 20 مل من البلاد. وبعد كده عفوا،
بنبدا نقيسه على السبكتروفوتومتر. طب انا عايز اطور واحسن هذه العمليه. ازاي بحسنها؟ باخد مؤشرات الجوده، انا عندي اخطاء قد ايه بتحصل في العمليه دي، نسبه الخطا قد ايه، نسبه هذا الخطا بتؤدي الى تحمل المعمل تكلفه قد ايه. طب انا لو اشتريت جهاز سيمي اوتوميتد او اوتوميتد لاجراء هذه العمليه هيديني تحسين لنتائج العمليه قد ايه، بنسبه كام في الميه، ثم هيوفر لي قد ايه. كان ده هو التطوير وتحسين العمليات اللي هي الاختبارات داخل المعمل. بنأتي إلى الوثائق والسجلات، وده جزء مهم جدا. بنعرف نظرة عامة عن الوثائق. ايه هي الوثائق؟ ازاي نعمل وثيقة، ازاي نكتب في وثيقة او نسجل في وثيقة، ايه هو دليل الجودة بتاع المعمل، اجراءات التشغيل القياسية او ما نسميه بالاس او بيز، ودي من اهم ما يمكن في المعمل، الستاندرد اوبريشن بروسيدورز اللي هي اس او بيز. بمعنى ان جه عندي مثلا كيميائي محمد اشتغل مثلا المزارع بالطريقه الفلانيه، ومشي محمد جه حسن اشتغلها بطريقه تانية، كده اصبح في اختلاف في اجراء التشغيل، وبالتالي النتائج مش هتكون متطابقه. لو جه محمد وحسن وعلي اشتغلوا نفس التيست هطلع 3 نتائج مختلفين. يبقى لازم يبقى عندي حاجه اسمها اجراءات التشغيل الموحد، ودي مهمه جدا. برجع بعد كده ادخل في نقطه مراقبه الوثائق. لازم الوثائق دي بيتم مراقبتها بطريقه معينه وحفظها بطريقه معينه. ثم بنشوف السجلات وتخزين المستندات والسجلات. نأتي بعد ذلك إلى نقطة إدارة المعلومات. إيه هي إدارة المعلومات؟ إيه هي عناصر إدارة المعلومات؟ ما هو الفرق بين الأنظمة اليدوية والأنظمة الرقمية؟ وهل يمكن الاستغناء عن الأنظمة اليدوية بالأنظمة الرقمية فقط؟ نظام المعلومات المخبري المحوسب، نظم اللي هي بتسجل بقى وبتستقبل العيان وبنسجله ثم نسجل النتائج بتاعته وهكذا. النظم دي كفاءتها وطريقة مراقبتها. بعد كده بنتكلم عن المؤسسة أو المنظمة نفسها، الشكل التنظيمي بتاع المعمل أو المؤسسة. ما هي المتطلبات التنظيمية لنظام إدارة الجودة؟ دور الإدارة في هذه المتطلبات، الهيكل التنظيمي لإدارة الجودة. في وظائف تنظيمية اللي هي التخطيط وتدبير الموارد، وفي وظائف تنفيذية اللي هي بتنفذ إجراءات الجودة نفسها. ثم هنتكلم عن دليل جودة المختبر مرة تانية. ده هيكون الكورس بتاعنا كامل، وفي نهاية كل فصل سنقدم اختبار عشان تعرف مدى استيعابك للكورس. بتجاوب على أسئلة من اللي انت شفته، ثم بترجع تاني للحلقات المعنية بهذا الاختبار عشان تصحح إجاباتك وتشوف انت جاوبت صح بنسبة قد ايه. تابعونا على صفحتنا على الفيسبوك وعلى انستجرام وجروباتنا على الفيس وواتساب لأي طلب أو سؤال أو استفسار. لا تتردد أبدا في السؤال أو الاستفسار، احنا جاهزين للرد على كل استفساراتكم وجاهزين لتلبية كافة طلباتكم. شكرا لكم، تحياتي دكتور وائل إمام.